مرحبا، حساك ما تعبت. حياك الله، هلا ومرحبا، هلا بيك. حياك الله. تفضل ويانا زاير، الله يحفظك. ما تعز اللي عندك تعز الله. لا والله ما عندي. تفضل ويانا. بس عندك نت؟ عندنا خير وزين. والعفو مالك. صار بالخدمة، بس تفضل. وعلى شيء ثاني نارجيله دخل. بالخدمة. الله يوفقك. نارجيله كيف تريد حاضر. بس هاي وياك معك. الله يوفقك. هاي. ويسحرنا والتجديد افرضني فيه الخامر ونتدرب على تقييد، ايش ما تفرض بعد يا حسين. الله زاير، عساك ما تعبت. اهلا وسهلا، هلا بيك، حياكم الله، اهلا وسهلا، هلا بيك. هلا بيك. ان شاء الله ما تعبت. الحمد لله وشكر، ماكو تعب. عمي، اهل البيت وصونا بالنظافه. صحيح. وانت زاير والك احترامك. انا صحيح. زين يا عمي، انت رايح ابن زهيم مثلا، اذا تقول ابو الموكب نت وملعب انترنت، ترى ابو الموكب هم تعبان من الصبح لليل وهم يريد ياخذ راحته مثل ما انت تعبان يا عمي. عمي، كلامي بيه غلط؟ لا والله عمي، كلامك ما بيغلط. وثاني شيء يا عمي، انت رايح تواسي ابن الزهره، تواسي زينب باخوها، هاي مو نزهه، هاي زيارة يا عمي، وعليك ان تلتزم بالمبادئ الزيارة يا عمي. صحيح يا عمي. واعذرني خاف. لا عمي، انا الغلطان وارجو المعذره من الحسين ومن عندك، لأن انا غلطان هواي، انا كلش غلطان واحترم الغلط مالتي. الله يحفظك. واعتذر منك عمي. الله يحفظك عمي. واشكرك على النصيحة. بالسلامة. ان شاء الله توصل الله بالسلامة. يسلمك، الله انت يوفقك. الليلة هنا عندنا ضيف مكرم. خذ راحتك عمي، الله يوفقك ان شاء الله. حياك جزاك الله، الله هلا خير. بك. الله يحفظك، خذ راحتك عمي. الله خذ يسلمك راحتك. عمي، هلا بيك، الله يخليك.